Bonjour tout le monde, désolé فلاون هي ساكي نكون فاتي غاتو كويزين ندير نسبو ان غاتو ماربغي ايوا كي ندير نسبو لي غاتو ياكين هي قنا الغوبو ياكي فوالا لا بيس نستخدم التاكي نكسع نكا لا لام دونك تسكنها بيان باش تتوالي فوالا الكاطو ياكي دايرني سهلين و ميم طون يتوجد دقيقه بما كنتيني 10 مينوت تيمسل الكمبيوتر كله رمت تاخي الفو غادي يبو هي نحوج لي انغريديون 300 غرام دو بور نغلا مارغارين 1 sur 4 verres de lait تصرفا الكيس اوفكي 1 verre de sucre 5 œufs un sachet de vanille un sachet de levure chimique 90 grammes 370 grammes de farine ايوا كينا نخدمو لنا اون شوكولا نحواج 3 cuillères de cacao 1 cuillère de sucre et 2 cuillères de lait هي بيان ما نطيف الاول نعدي لا بريباراسيون هي اني كنرى لا بياس ني وندني سمير نسمير الكاس ني نسكر انرنو في صرفا الكاس ويفكي اسنرنو نند 5 œufs 5 ملالين اونتيي سل بلون سل جون اسنرنو لا مارغارين ني يدنا ناغ لو بور يدنا 300 غرام انرنو الساشي لا فاني نصقمو كيكاش يطيح شويه سمير اسنرنو لا فارين الفارينه سينا سننو 10 غرام لا لوفور شيميك كذا لا مواتي تاع مقران تخطر الساشينو إسا 15 غرام كم تترم في ساشي كسعان 10 غرام سمير نغلق في الغبونة واش نشعل لا فيتيس يعني كيني سا ذاكي لا فيتيس 1 2 كم تزمرم تتخدم بحما لا فيتيس 5 سمير استيقم فيك الشعلم تتحسبم زمان تدينيم في 10 à 15 سكوند يمير استخسيم اديك سمتكا غوموني سمير تسقعدم فيكا ما الا الحاجه خلينا راه تخلط سمير اساودم تستغلقم الشعلم تاعون بوندون 10 سكوند ار 15 سكوند وخدم ثلاث بلوس خاطر زعما بليك نرى لا لوفور شيميك سينو سيروح المفعول نينس تمت يعني الثاني وهي يوجد البلونيا اد نسمر لا مواتي اد نسمر نص مقران هذا خيل المول اني نريس البور وكل لا فاريني المولني يعني المول هذه بوغي فاريني سمر نص النظام اد نجا داخل البول السنر كاكاو ند 3 cuillères اسنانو 1 cuillère de sucre et 2 cuillères de lait voilà سينا on mélange كي نخدم ديك ديبوني غنخدم هكا ثورة 10 سكوند باش نسخسي نسقى ذو كل لي باغواني اينو يخلينا راه غادي يخلط فوالا سينا اسناو الداغون بوندون 10 سكوند الثاني هي غيستمع لاباط ناغ توجد تنسمر هكا سفلا لاباط بلونش ني انا رادي تزواره شفت ذاك ني كنت لا موتي طنقات تنخدمهم بلون لا موتي نظن تنخدم الشوكولا سينا غد نفكا 1 كويار كتنقات الماكله تسكش من فكا سينا درت خدمت لاباط سينا تسمرن هكا دو سيت مانيير فوالا هي غيستمع نخدم هكاكا دو تور شوفوا مثلا نبدا توالي هي مثلا نكمل التور مزوارو نبدو نخدم التور ويسين فوالا يتفرد الحاجه يلهل وميم طون يسهل لاباصوي كيسهل مليح فوالا سي بون سينا نقرلت الفوغ هذه يحمى 160 دوغري الشاي مثكا سوده
سينا متويمث يويد يبوان لأن طرف النيبوان سيمر الشايم سفلا. فوالا مثلا هي أي سنة سيكي بوان لو غاتو ناغ مثلا تواليمث يعني يبود أعلاي شكيت خفيف السبو دريم ثكا شطوح السكر كلاس سفلا نعزمرن مثل الديكوري مثل كي هو وكت ديك زعما هكا شطوح اتوالي الحاجه يلهان ومن طون لقاق مليح مليح. هي ما تعجبكم الكوزين تنفتي غاتو كويزين ابوني مثل الغرس خمم فيا لي جيم بارطاجي مثل غوسيتي كي اون فامي اون تخامي غير كي النظام ان شاء الله.